السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بكامل الصحة وبكامل العافية. نبداو بالصلاة على رسول الله عليه الصلاة والسلام. كما عودناكم كل يوم نجيب لكم اسعار السيارات في الجزائر، نوعوا الخاوتي من جميع ولايات الوطن، نجيب لكم جميع الفئات من 20 مليون حتى 200 مليون. قبل ما نبدا الله يحفظكم لحقونا ل 100 abonnés، ما بقناش عليها بزاف. دعمكم يهمنا بزاف، عليكم بالدعم علينا بالخدمة. خليونا j'aime الفيديو و abonner الله يحفظك، لحقوها ل 100 abonnés. بالنسبة اللي محتاج سيارة ولا باينة يخلينا في les commentaires، نحوسولو باذن الله ونجيبولو. ما نطولش على خاوتي ونبداو في عرض الاسعار لنهار اليوم. عندنا سيارة بيجو 407 la série 2008، السيارة مازوت، فيها محرك 2.0 HDI بقوة 140 حصان، ماشية 450 ألف كيلومتر، اللون أسود، الباطة manuelle، moteur قالك مرات يدور زيد ال ralenti، قالك تحط رجلك على pédale تاع ال frein وقالك يرجع يدور مريقل كي تحط ال pédale تاع ال frein، قالك على حساب scanner affaire injecteur. ال moteur قالك مريقل، la clim قالك يمشي zéro صبيغة. السعر 118 مليون، المعروض من ولاية تبسة، رقم الهاتف 0551033048. عندنا سيارة رونو كليو 3 فراشة la série 2007، السيارة essence، فيها محرك 1.2 بقوة 75 حصان، ماشية 471 ألف كيلومتر، اللون رمادي، الباطة manuelle. السيارة قالك فيها voile وقالك خاصها شوية bricole. ال moteur قالك الله يبارك، الباطة قالك مليحة، فيها longeron شوية وال manteau شوية. سعر البيع 100 مليون وقابل للتفاوض، من الجزائر العاصمة بيرتوتا، رقم الهاتف 0674411338. عندنا سيارة شيفرولي كابتيفا LTZ la série 2012، السيارة مازوت، فيها محرك 2.2 BVA VCD بقوة 184 حصان، ماشية 280 ألف كيلومتر، اللون أسود، ضباطة manuelle. سيارة قالك فيها شوية bricole. السعر المعروض 142 مليون، من ولاية برج بوعريريج الياشير، رقم الهاتف 0672427963. عندنا سيارة كيا بيكانتو فاني la série 2014، السيارة essence، فيها محرك 1.2 CVVT بقوة 87 حصان، ماشية 300 ألف كيلومتر، اللون أبيض، الباطة manuelle. سيارة قالك فيها voile، قالك موتور محطوط مليح. السعر 139 مليون قابل للتفاوض، من ولاية سطيف العلمة، رقم الهاتف 0776797215. عندنا سيارة فولكسواجن جولف 6 ماتش la série 2012، السيارة مازوت، فيها محرك 1.6 TDI بقوة 105 حصان، ماشية 330 ألف كيلومتر، اللون رمادي، رباطة manuelle. قالك فيها deux ailes avant و pare-chocs avant ونص في boîte caisse mécanique قالك intacte. السعر 185 مليون قابل للتفاوض، من ولاية سكيكدا، رقم الهاتف 0699549092. عندنا سيارة بيجو 207 la série 2012، السيارة مازوت، فيها محرك 1.6 HDI بقوة 92 حصان، ماشية 280 ألف كيلومتر، اللون أسود، ضباطة manuelle. سيارة قالك الله يبارك. المعلومات ما هدرش. السعر المعروض 186 مليون وقالكم مش بعيدة، من ولاية سكيكدا، رقم الهاتف 0675270799. عندنا سيارة فولكسواجن جيتا لايف la série 2014، السيارة essence، فيها محرك 1.6 MPa، ماشية 350 ألف كيلومتر، اللون رمادي، الباطة manuelle، فيها raccord في l'aile arrière و l'aile avant وال pare-chocs avant، وقالك فيها retouchات، choc ما فيهاش. الموتور قالك intact. السعر المعروض 188 مليون، من ولاية تلمسان المنصورة. رقم الهاتف 07 79 58 41 68. عندنا سيارة بيجو 207 la série 2011. السيارة مازوت، فيها محرك 1.6 HDI بقوة 92 حصان، ماشية 298,000 كيلومتر، اللون أبيض، الباطة manuelle. السيارة قالك فيها صبيغة شوية، ال choc قالك ما فيهاش صبيغة، قالك فيها تنقاوة، الموتور م révisé. السعر 165 مليون ثابت fixe، من ولاية مستغانم عين بودينار. رقم الهاتف 07 71 57 58 90.